اليوم جيتكم بوصفة تاع شخشوخة الظفر ولا حتى الثريدة. كل منطقة كيفاش يسموها. دوك نقول لكم شو الفرق بين الثريدة وشخشوخة الظفر. لكن اليوم احنا حضرها لكم بهذيك الشخشوخة تاع المصانع، تاع الباكيات كيفاه تجي هكذا بنينة. هي تقريبا نفس تحضير شخشوخة صنع منزلي. رايحين نبداو طول بالمقادير الوصفة بعد ما نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم ونصلوا كامل على سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام، ونبعث لكم تاني احلى سلام واحلى تحيه. رانا نهضروا على هذه الشخشوخات تاع الصنوبر. انا نستعمل صنوبر هي اللي تجي بنينه. شوفوا تحب هذه الشخشوخات تحب البصل بزاف بزاف. عندي زوج حبات كبار كما راكم تشوفوا. راح نربيهم ولا راح نرحيهم في الاشوار. تقدروا نتوما تربيوهم في الرقيق، لازم في الرقيق يكون كل حاجه في الرقيق. الطماطم هنايا تاع الحب عندي 3 حبات لكن راهم صغار. اذا كانوا كبار نتوما ديروا زوج حبات فيهم بركه، ونعقبهم في الاشوار. قد ما تكون رقيقه يعني كل حاجه مرحيه في الرقيق ولا عقبتي تعقبيه في الاشوار، راح تجي الوصفه ناجحه وبنينه، والمريقه نتاعك راح تختار. عندي قطعه تاع الدجاج، كاين اللي حاب يدير الدجاج، كاين اللي حاب يدير اللحم، كاين اللي يدير المزيج بيناتهم كما حبيتو. درت شويه زيت ولهنا شويه تاع مرقارين ولا زبده ولا سمن. يفضل ديروا مرقارين ولا زبده ولا سمن باه تجي بنينه الوصفه. نروح نديهم نقليهم فوق النار. اكيد نقلي قبل هذوك القطع تاع الدجاج. انا درت له هنايا افخاذ تاع الدجاج كما قلت لكم، واش حبيتوا استعملوا. بعد ما نقليهم تقليه مليحه هكذا، نزيد عليهم هذاك الخليط تاع البصل مع الطماطم. شوفوه تربى مليح مليح، لازم يكون هكذايا. وقد ما تكثروا البصل راح تجي المرقه نتاعكم خاطره اكيد بنينه. في هذه المرحله قد ما الدجاج نتاعكم رايح يتجمر ولا يتقليه مليح مع ذاك البصل والطماطم، راح يجي بنين وبنين بزاف. توابل كالاتي: شويه تاع ملح، لهنا فلفل اسود، كاين اللي يحب يدير كزبر يابس ولا راس الحانوت كما حبيتو. انا درت الكزبر اليابس. هذا الفلفل العكري احمر، وفلفل حار يابس، وعود تاع قرفه ضروري حمد لها بنه. وعندي واحد 3 فصوص تاع الثوم، 3 فصوص تاع الثوم كنت مربيتهم. نمزج المكونات هكذا. واكيد الطماطم مصبره حندير حتى حق 2 ملاعق يعني، لكن ماشي مملوئين. هاكم تشوفوا هكذا المرقه لازم تجي حمراء. ونبدا نمرق هكذا بشويه. يفضل يكون الماء سخون وتمرقوا به، ونمزج المكونات ونقلوهم تقليه خفيفه يعني ما ضفتش الماء بزاف حتى من بعد ونمرق مليح. بعد ما تتقلى مده هيداك 5 دقائق. شوفوا كيفاه تقليه ضروريه بنة الماكله في التقليه. الان حنضيفوا كميه الماء. على فكرة لازم نضيفوا كمية لبس بها. بعد نقول لكم علاش. نسحق من بعد هذا لاصوص نسحقها بزاف بزاف. الحميصه نتاعي راهي مش طايبه، كانت مرنخه بك في الماء حنضيفها في الاول، واذا كانت طايبه نتوما الحميصه نتاعكم ضيفوها في الاخر. وعندي قرن تاع فلفل. نجو لهنا الشخشوخه تاع الصنوبر. شخشوخه شوفوا كاين 2 انواع منها، كاين تريده اللي تكون خشينه شويه على هذه، وكاين شخشوخه الظفر. هذه ما عرفتش واش نسميها، ولا تريده ولا شخشوخه الظفر. ماهيش كبيره بزاف وماهيش كي تاع الظفر رقيقه كامل. غربلت هاكش ما يطيح منها هكذا. راني نقي فيها هكذا. شو كيفاه عامل راكم تشوفوا فيها. نضيف لها كميه تاع زيت نباتي لا باس بها، ونخلي كل حبه كما نقولوا تغمر هذاك الزيت. ننخها مليح في الزيت. نعطوا لها التفيره الاولى بلا اضافه لا ماء ولا حتى حاجه هكذا طول. بعد ما نديروا لها الزيت نروح نفوروها ونرجع معكم تشوفوا واش راح نزيدو نديرو. هلا هنا فارت التفيره الاولى هاي ليك. نجيبوا الان هاي ليك شوفوا فارت نخلطها هكذا. نجيب الان بعد ما نسكبها نجيب الان كميه تاع ماء ونضيفوا الملح. هذه شخشوخه ماهيش مالحه. كي تخدموها بالايادي في الدار اكيد تكون مالحه. هذه ماهيش مالحه. ضفت لها كميه تاع ماء مع شويه ملح ونمزجها هكذا. ما بيد نخليها تشرب هذاك شويه تاع الماء. شتو راني قريت انا قرنتها فلفل. هنا راح نفورها ونقول التفويره الثانيه. التفويره الثانيه شوفوا واش راح ندير. انا خليتها مازال ما ضفت لها لا ما لا والو. راح نضيف لها من لاصوص. بعد ما طاب الدجاج هاوليك نحيه. هاني نحط فيه في المقله. راح نحمره. بغيتو تدخلوا حتى للكويزين يعني للفرن ولا حمروه. راح نحمره في المقلاة. هامليك الحميصه طابت زبده. شوفوا
من ناحية كمية تاع الصلصة ولا تاع لاصوص هذيا، ويُفضّل تخلّوها يعني تكون دافية ماشي سخونة بزاف. الشخشوخة تاعنا سخونة راهي سخونة، والمرقة كي تكون سخونة بزاف راح تعجن لكم. شوفوا هاذيك الطفيرة كيما قُلت لكم الثانية. نزيد لها المرق، حبيتو حطوها في القصعة ولا هكذا رشوها عادي وخلوها تتشرب هذيك لاصوص. والله كي ترشوها بلاصوص تاع المرق نتاعكم راح تجي بنينة وبزاف هايلة، خير ما ترشوها بالماء. واكيد نروح نفورها ونزيد نجبد لهنا المريقة. شوفوا واش راح ندير الآن، هاي سخونة نضيف لها شوية طماطم مصبرة، هذه الخطوة مهمة، وشوية تاع زبدة ولا مرقارين. وشوفوا كيفاه نمزجهم هكذا، ونجيب حاجة اللي تكونوا رايحين كيما نقولوا تجمروا فيها كيما حبيتوا. انا عندي هذه تاع الفخار، هذا اللي كامل عندكم تقريبا. نحط هنا كميه تاع الشخشوخه تاعنا اللي رايحين نجمروها، تجمروا حق ما تاكلوا. ونجيب هذيك المرقه ولا لاصوص تاعنا اللي زدنا لها شويه طماطم وصباره، وضفنا لها ايضا شويه تاع مرقارين ولا زبده، ونبدا نخلط هكذا. في هذه المرحله واش نديروا؟ ما راح نحطوها على النار ما والو، غطيها اختي وخليها انساها 5 دقائق حتى 10 دقائق، غطيها ونساها. ارجعي ليها تلقايها تشربت. شو كيفاه تشربت؟ هايليك شربت مليح مليح. الآن نزيدو نعاودو نسقوها من دارة وجديد ونروحو نجمروها على النار. وعلاش قلت لكم في الاول نسحقوا بزاف كميات تاع لاصوص؟ رانا نخدموا بها بزاف هذه شخشوخه، يعني بديل الماء. في الاول ما كنتش نرش فيها بالماء، كنت نرش فيها بالمرق هذيا. الان نحطها فوق النار ونبدا نجمر بها هكذا ونخلط بشويه باه ما تلصقلكش من تحتها. يعني تجيبي تحتها للفوق هكذا وخلطي بشويه بلا ما تعجنيها، وماهيش حتتعجن. خلاص كون تبعي خطواتي. راني نشوف فيها على الملح لقيتها هايله، لقيتها خصها شويه لاصوص، مازالت شويه يعني هي ماهيش طريه مليح. زدت لها شي تاع لاصوص، نغطيها ونخليها تجمر بعقلها، يعني على اقل مهلها واحد 5 دقائق ونطفي عليها. هاي اللي كان بعد ما تجمرت راح نعطي لها تزيين بسيط. على فكرة حابة نقول بلي هذه شخشوخة هي أصلها من الشرق، لكن أكيد كامل نعرفوها، كامل نديروها شرق جنوب غرب شمال. وكاين اللي يديرها بالخضرة، يعني يزيد لها اللفت زرودية كورجيت، لكن هي الوصفة الأصلية تجي هكذا فقط، يعني هي بالحميصة فقط. لكن هذه أذواق، اللي حب يضيف معها خضرة أنتم أحرار. شوفوا كيف راه المنظر راهي تعبر شحال باينة بلي بنينة. زدت لها البيض مشرشم، شوية تاع زبدة، يفضل يكون عندكم هذيك الزبدة الحارة. الله شوفوا لهنا نحب بزاف نضيف معها زيتون كاسي، يكون هكذا المعجنات كيما الشخشوخة كيما الرشتة كيما تليتلي كيما هذو الأمور كامل نحب نشي معهم زيتون كاسي. شوف كيف جات حبة بحبة، اللي تقول بلي انا تجيني معجنه، ما تجيك معجنه اختي ما والو. حبيباتي اذا وصلتوا لهنا للمشاهده ما تنساوش تحطوا لي لايك بارطاج الاشتراك في القناه. في الاخر نقول لكم مع السلامه وتهلاو في رواحكم، وصفه جديده ان شاء الله.